فهو جددها كسائر المجددين الذين يبعثهم الله كما في الحديث على رأس كل 100 سنة. على رأس كل 100 سنة النبي صلى الله عليه وسلم يقول. طيب قبل 100 سنة من عصر محمد بن عبد الوهاب من المجدد؟ جيب لي المجدد قبل 100 سنة من عصره، المجدد الذي قبله قبل 100 سنة من عصره، المجدد الذي قبله قبل 100 سنة من عصره. ما فيش، كلهم من أهل السنة. ما قبل محمد بن عبد الوهاب جميع المجددين ل100 السنة كلهم من أهل السنة، الأشاعرة والماتريدية والسادة الصوفية، كلهم ما بعد عصر السلف، كلهم عند أهل السنة أهل السنة والجماعة يستطيعون أن يذكروا لكم المجددين كل 100 سنة من هو المجدد. لكن تعال لخوارج السلفية الوهابية، قل له من هو المجدد لل100 السنة الذي قبل محمد بن عبد الوهاب؟ طيب من هو المجدد لل100 سنة بعد محمد بن عبد الوهاب؟ ما فيش. حتى من خوارج السلفية الوهابية أتباع يعني أحفاد محمد بن عبد الوهاب ما فيش، لا يوجد مجدد عندهم بعد محمد بن عبد الوهاب. لكن عندنا موجود إلى اليوم كل 100 سنة في مجدد، كل 100 سنة موجود مجدد لأهل السنة والجماعة من الأشاعرة والماتريدية والسادة الصوفية. شوف الفرق، يستدل لك بحديث وهو مخالف للحديث. النبي قال كل 100 سنة، ما قالش والله من عصر ابن تيمية لعصر محمد بن عبد الوهاب تقريبا 300 أو 400 سنة، ما قالش النبي كل 300 أو 400 سنة، قال كل 100 سنة. تعالوا نستمع لهذا الكلام الذي ينقضه من؟ شيخ الوهابية الأصلي ابن باز، من شيوخ الوهابية الأصليين، لأنه تقريبا هو من أحفاد الشيخ تقريبا أو من أبنائه أو هكذا. يعرفنا من هم الوهابية حتى نلجم كل وهابي. قل لك ما فيش حاجة اسمها وهابية. رسالة وصلت إلى البرنامج من الجمهورية العراقية، باعثها مستمع من هناك يقول خالد عبد الله حسن. قال خالد له جمع من الأسئلة من بينها سؤال يقول: سمعت بالوهابية فمن هم؟ اسمع بن باز. الوهابية هم أتباع الشيخ الإمام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي التميمي الحنبلي المتوفى سنة 600 وألف هجرة. كلمة حق. كانت وفاته رحمه الله سنة 600 وألف هجرة في الدرعية. قبره معروف هناك. قبره معروف. طبعا هذه لفتت انتباهي، وقبره معروف. يعني محمد بن عبد الوهاب النجدي الضال السمسار قبره معروف. والوهابية مسحت قبور الصحابة، يعني حتى اليوم أظن أنه كثير من قبور الصحابة ما حد يعرفها. استدلوا لك بحديث إيش؟ لا تدع قبرا مشرفا إلا سويته. ومحمد بن قبر محمد بن عبد الوهاب معروف ومشهور كما يقول ابن باز. يهود ألا لعنة الله على اليهود. في القرن الثاني عشر في نجد درعية وما حولها. هذا ما أردناه من ابن باز، أنه أثبت أن الوهابية هم أتباع محمد بن عبد الوهاب النجدي السمسار. ولكن كما قلت لكم هذا ما خوارج السلفية الوهابية لا يستطيعون إخفاء الحقيقة، لأن كما قلنا لكم أن الوهابية، مصطلح الوهابية عرف به أتباع محمد بن عبد الوهاب في عصره وفي حياته، لم ينكرها وما استنكرها ولم يرفضها. وكثير من علماء الحنابلة في عصره ردوا عليه ضلالاته وألفوا كتبا في الرد على الوهابية، وذكروا بأنهم الوهابية هكذا عرفوا باسم الوهابية في جميع العالم، في العالم العربي والإسلامي وحتى خارج، عرفوا باسم الوهابية. الوهابية في نجد، الوهابية في الدرعية، الوهابية في السعودية. فريحوا أنفسكم، والله لو تعملوا ما تعملوا يا خوارج السلفية الوهابية أنكم وهابية، وأن مصطلح السلفية ما هو إلا مصطلح كذب، وأنكم كلما قلتم عن أنفسكم أنكم سلفية والله أنكم تكذبون. كلما تقول عن أنفسكم سلفية كلما تكذب، وكلما كذبت، وكلما كذبت كلما لعنت وطردت من رحمة الله، فهي أصلا مصيبة على رؤوسكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.